السلام عليكم شيرات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وصحة رمضانكم. ورانا مع سلسلة الحلويات العيد، ان شاء الله يدخل علينا بالصحة والهنا. تابع معايا المقادير طريقه تحضير هذه الحلوى الثانية. قبل ما نبدا الفيديو دائما صلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام، اللهم صل وسلم على نبينا محمد. شعدنا في المقادير عندي 250 غرام زبدة، عندي هذه 500 غرام قسمتها على اثنين، ديت منها 250 غرام تاع زبدة. انا راني نستعمل ديما هذه مليحة هذه الزبدة ولا ماني هكا. عندي 250 غرام تاع الزبدة تكون طرية باش تساعدك في الخدمة. انا عندي 250 غرام تاع الزبدة. هنا عندي نص كاس نتاع السكر glacé، 250 غرام زبدة، نص كاس نتاع سكر glacé. هنا عندنا الزيت، عندنا هذه الاولى، هذه الزوجة 3 مغارف، عندنا 3 مغارف نتاع الزيت. هنا عندي مغرف صغيرة نتاع la vanille. نخلطو كلشي بال fouet. لا عندك ال batteur ديري بال batteur احسن باش تساعدي روحك، انا غير بال fouet خلطتها. نخلطو كلش. هنا نزيدو رشه تاع الملح. هنا شوفوا في عوض ما ديروا المغرف نتاع المعجون كما انا درته، هنا عندك super crème ديريها بذوق الليمون، انا ما كانش عندي حتى من بعد صنعتها. وهنا 2 صفار البيض بذوق الليمون، ديروا هنايا 2 مغارف. انا درت غير مغرف معجون تاع المشماش حتى من بعد صنعتها باش تعطيكم الذوق هذاك تاع الليم. راهي تتباع في الاسواق ولا تخدميها هذه تاع. نخلطوا كلشي هكا، نخلطوا مليح هذاك الزيت مع السكر مع كلش مع الزبدة وصفار بيضة، 2 صفار بيض. هنا عندي المايزينا، عندي هنايا 2 مغارف نتاع المايزينا. شوفوا هنايا شوية هنا درت 2 مغارف نتاع كبار تاع المايزينا تكونوا bombées. شوفوا سهلة هاد الحلوة تجي بنينه والله صدقوني، واحد البنه فيها ما شاء الله. هنا الفرينة راني مغربلتها، غربلوا الفرينة نتاعكم. هنا درت الفرينة، وهنا عندي مغرفه صغيرة نتاع la levure تما 5 غرامات. لا عندك ميزان ديري 5 غرامات ولا ديري مغرفه صغيرة نتاع la levure تما نص ال paquet نتاع la levure. هنايا نستعمل يدي. هنا عطر نتاع الليمون، حنا باغي نديروها ذوق تاع الليمون. درت عطر تاع الليمون ونخلط كلشي نتحصل على عجينه طرية. ونبدا نزيد في الفرينة. هكا ونزيد الفرينة حتى نتحصلوا على عجينه طرية. دوك هنايا شوفوا الفيديو تحدث لي نتاع noix de coco. شوفوا هنا عندي 2 كيسان تاع noix de coco ودرت لهم داك البياض اللي قلعته من 2 صفار بيضاء، 2 نتاع noix de coco، 2 كيسان وبياض البيض هذوك 2، ودرت super crème هذه تاع الليمون. راني خدمتها، نتوما شروها عادي ديروه هنايا تتلم لكم تولي كل كويره باش نحشو بها هاد العجينة تاعنا. ومن بعد تبغوا ديروها في الروبو، طحنوها شوية في الروبو تتخلط لكم، ديروها كويرات. الحجم تاعها ديروا 10 غرامات ولا 9. نتوما تبغوا ديروا هذاك الحجم نتاع العجينة ديروها 26 حتى ل 27، ولا تاع noix de coco ديروها 10 حتى ل 9. دوك انا درتها انايا 10، ديروها تاني 9. هنا حليت هكا العجينة كما كتشوفوا ودخلت هذيك الحبة وقفلتها غير هكا غير بالكف نتاع اليد. شوفوا تجي بنتها ما شاء الله بهذاك noix de coco وهذاك ال super crème هذاك تاع الليمون، تجي ما شاء الله. درت هنا papier cuisson، هنا راني مشعله ال four، طيبوها من تحت، كي طيب من تحت شعلوا لها من الفوق. شوفوا هنايا دوك هنا ندخلها ال four، تجي حبه قد خوتها. هنا شوية حمرتهم، هنا جبت شوكولا بيضاء درتها هكا، سمحوا لي نعجل الفيديو باش ما يجيكمش طويل. هنا الشوكولا بيضاء ذوبتها، درت فيها زوج مغارف نتاع الزيت، ومن بعد كي ينشفوا درت لهم خطوط، دوك تشوفها خطوط من الفوق، ودرت لهم هذاك ورق الذهبي تزيين، ولكم الاختيار. شوفوا كي جاو ما شاء الله، صدقوني جاو، و surtout البنه نتاعهم. نتمنى تسيو، ما فيهمش المقادير بزاف. شوفوا نقسم معكم واحدة، جات طرية، جات الله يبارك ما شاء الله. ونتمنى تسيو هذه الحلوى نتاع العيد ان شاء الله. ربي يحفظكم، ربي يسركم الصحة رمضانكم، وصحة ان شاء الله، تصوموا بالصحة والهنا. والى اللقاء الى وصفات سهلة واقتصادية.